أعلن وزير الصناعة علي عون اليوم الخميس أن أول سيارة من نوع فيات مصنعة بالجزائر ستدخل في السوق الجزائري شهر ديسمبر المقبل. وجاء ذلك في كلمة للوزير خلال ندوة صحفية نشرها اليوم على هامش زيارة عمل وتفقد لعدد من المشاريع الاستثمارية بولد وهران. وكشف الوزير أن أول سيارة مصنعة في الجزائر ستكون في السوق في شهر ديسمبر القادم. وأكد عون أن المجال مفتوح لكل المستثمرين سواء 100% من طرف المستثمرين الأجانب أو بالشراكة مع المؤسسات الوطنية. وشكر الوزير بهذه المناسبة شركة فيات والسلطات المحلية وعلى رأسهم والي ولاية وهران على كل الدعم الذي قدموه لهذا المشروع. ومن جهته أوضح مسؤول شركة فيات بالجزائر أنه سيتم إنتاج 90,000 سيارة من نوع فيات بالجزائر في السنة ب3 أنواع، فيما سيتم إنتاج نوع رابع مع حلول سنة 2026.